السلام عليكم ورحمة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم يا أحلى متابعين في الدنيا؟ يا رب تكونوا بخير وفي أحسن حال. النهاردة بقى زي ما انتم شايفين الفراخ بتاعتي اهي، أنا طلعتها على السطح في الشمسية الحلوة دي الفراخ اللي أنا بدأتها معاكم من أول يوم. دلوقتي ما شاء الله عمرهم شهرين. شايفين الفراخ بسم الله ما شاء الله. أنا دلوقتي بقيت بطلعهم بقى على السطح في الشمسية كده، وقبل المغرب كده بشوية بقى لما الشمس بتغيب بروح مدخلاهم في المكان بتاعهم. شايفين الفراخ ما شاء الله عليها. النهارده بقى هنتكلم عن حاجه مهمه جدا جدا، اللي هي الاسهال يا جماعه. مشكله كبيره جدا بتيجي عندنا، واحنا طبعا في فصل الشتاء، والوقت دوت بيجي فيه امراض كتير جدا، ولازم نحرص ونخلي بالنا كويس من الطيور بتاعتنا. واهم حاجه نخلي بالنا منها الحمام بتاع الفراخ. الطيور اللي عندنا لازم اول حاجه نبص عليها هما الحمام بتاعهم. لو لقينا عندهم اسهال لازم نوقف الاسهال دوت، لان الاسهال طبعا مهما ياكلوا ومهما نحط لهم علف، مهما اي نوع علف لو حطينا لهم هياكلوا وبرده مش هيزيدوا، لان طبعا الاسهال دوت بيصفي العناصر اللي في جسمهم ومش هتلاقي اي تحويل. فاهم حاجه ان احنا لازم نوقف الاسهال. طبعا في امراض دلوقتي كتير في الشتاء تدخل علينا. الفرخ عندنا لو لقيتي الفرخة عندك، لو لقيتي الفرخ كايش عنده اسهال، اهم حاجة قبل ما ندي اي علاج لازم نوقف الاسهال، لازم نوقف العرض الاول وبعد كده ندي علاج بيطري. لازم نوقف العرض الاول، الاسهال دوت لازم نوقفه. طيب هنوقفه ازاي؟ انا هقولك دلوقتي على خلطة حلوة جدا انا مجرباها وجابت معايا نتيجة حلوة جدا جدا ما شاء الله عليها. بتجيب من الاخر، يعني انا بحطها بتجيب من الاخر الحمد لله، بتقضي على اي اسهال عندي، اي اسهال بني بقى، اسهال ابيض، اي نوع من انواع الاسهال بتوقف الاسهال عندي نهائي. الخلطه دي تجربيها وان شاء الله هتدعيلي. خلطه من مكونات عندك في البيت، مش هتجيبي حاجه من بره، من عندك في البيت هتعمليها زي ما انا هقولك بالظبط. ان شاء الله مش هتلاقي عندهم اسهال نهائي، وهتلاقي الفراخ عندك متحول ووزنها بيزيد ما شاء الله. انا عندي الفراخ اهي عمرها شهرين ما شاء الله عليها، يعني شايفين بسم الله ما شاء الله. الحمد لله يعني بفضل ربنا ان الفراخ عندي انا متابعاها وبراعيها كويس. لازم نوقف العرض بتاع الاسهال بتاعنا الاول، لازم نوقفه. هنوقفه ازاي طيب يا ام يوسف؟ هقولك دلوقتي هنعمل ايه. اول حاجه هنعملها هي حاجات من عندك في البيت، انا قلتلك حاجات موجوده عندك في البيت. ايه هي بقى الحاجات ديت؟ بصي يا ستي، انا معايا هنا اهو ديت بقى الخلطة السحرية بتاعتنا. فيها ايه بقى الخلطة ديت؟ هتجيبي البراد بتاعنا اهو، البراد بتاعك العادي. هتروحي بقى جايبة 3 معالق شاي كبار، تمام، وتروحي حاطه في البراد وتحطيه على النار يغلي يقدح بقى. الشاي لازم يبقى شاي تقيل، لازم الشاي يبقى تقيل علشان يجيب مفعول معانا. وطبعا اي حاجه بنغليها لازم نغطيها علشان المفعول بتاعها ما يروحش، تمام. هنغلي الشاي بتاعنا كويس جدا، 3 معالق شاي هنغليهم كويس جدا. وبعد كده بعد ما الشاي يهدى خالص هنروح حاطين عليه ليمونتين 3 كده، تروحي عصرهم على الليمون وتسيبيه يبرد خالص. تالت حاجه بقى هما 3 مكونات اللي احنا هنستخدمهم. كده غلينا الشاي وحطينا عليه الليمون، بعد ما يبرد بقى ويهدى خالص هنعمل ايه؟ هتروحي جايبه عندك النشا اللي احنا بنستخدمها ديت في المهلبيه وكده، هتروحي حاطه 3 معالق نشا، تمام، كبار برضو، وتروحي مقلباهم. بس النشا نحطها بعد الشاي ما يبرد نهائي، بعد الشاي بتاعنا ما يبرد نروح حاطين 3 معالق نشا ونقلب الخليط دوت كويس جدا، تمام، ونروح حاطينه في الميه دوت بقى. ان شاء الله هتمشي عليه 24 ساعه هيوقف عندك الاسهال نهائي، هتلاقي مفيش اسهال عندهم، تمام. بس اهم حاجه ان انت تمشي على الخطوات ديت كويس جدا. ال3 حاجات دول هيقطعوا عندك الاسهال، مش هتلاقي الاسهال دوت موجود نهائي، تمام. بصي بقى، بعد احنا ما وقفنا العرض خلاص ووقفنا الاسهال عند الفراخ عندنا، لازم ندي بقى جرعه مضاد حيوي، لازم ندي جرعه مضاد حيوي معوي وتنفسي مع بعض،
تمام. علشان ايه بقى؟ علشان لو في اي ميكروب او اي حاجه المضاد الحيوي دوت هيوقفه. بس احنا قبل ما نحط المضاد الحيوي لازم نوقف العرض الاول، لازم نقضي على الاسهال دوت ونوقفه. ما ينفعش نسيب الفراخ كده عندها اسهال ونروح مدينها مضاد حيوي على طول. المضاد الحيوي طبعا بيقلل في المناعه، فاحنا مش هندخل عليهم بالمضاد على طول، لا هنوقف الاول العرض اللي هو الاسهال اللي جاي عندهم، سواء كان بقى اسهال ابيض، اسهال بني، اسهال اخضر. الخلطه اللي انا قلت لك عليها ديت هتوقف الاسهال نهائي ان شاء الله. تمام. وبعد كده بقى هنرفع المناعه، هنديهم رفع مناعه. وبعد بقى رفع المناعه هنروح مدينهم جرعه مضاد حيوي معوي وتنفسي مع بعض. المعوي الكوليستين معوي ممتاز جدا جدا يا جماعه، والتنفسي عندك فيه تايلوزين وعندك فيه دوكسي مضاد حيوي تنفسي برضو حلو جدا. تمام. ان شاء الله امشي على الخلطه ديت وعلى النظام دوت، ان شاء الله مش هتلاقي عندك الاسهال دوت، مش هتلاقيه موجود نهائي. وانا برضو انا جهزت الخلطه اهي، وانا شايله الميه من عندهم وهحط لهم الميه دلوقتي، نحطها مع بعض دلوقتي وهنشوف مع بعض. ودي بقى يا حبايبي شكل الخلطه بتاعتي اللي انا عملتها اهي. انا حطيت لهم الميه دلوقتي ديت طبعا النشا بالليمون بالشاي. تمام. هو انا الحمد لله هو انا ما عنديش اسهال ولا اي حاجه، بس انا بعملها لهم وقائي، هي مش هتخسرنا ولا هتكلفنا اي حاجه، دي حاجه موجوده عندنا في البيت. تمام. مش هتكلفنا ولا هتعمل لنا اي حاجه، انا بعملها كده وقائي. هي حلوه جدا وبتقضي على الاسهال نهائي. فالخلطه ديت انت لو دخلتي لقيتي عندك الفراخ لقيتي فيه اسهال، لقيتي الفراخ كايشه راكنه كده او اي حاجه، تروحي عامله لهم الخلطه ديت باذن الله مش هتلاقي عندهم الاسهال دوت، هيقطع من اول مره ان شاء الله. بس اهم حاجه الشاي تغليه كويس جدا، الشاي يبقى تقيل تقيل. شفتي لما بنعمل شاي كده وتقولي ده تقيل حبر كده، الشاي دوت لازم يبقى تقيل. يعني حطي 3 معالق شاي كبار كده يغلوا كويس جدا على البوتاجاز. وبعد كده تروحي عصرة ليمونتين 3، الليمون طبعا مطهر معه وحلو جدا. وبعد كده تسيبيه بقى يبرد خالص، وتروحي حاطه بقى ال3 معالق نشا بس لما يبرد، لان النشا لو حطيناها عليه وهو سخن طبعا هتتجمد هتبقى مهلبيه. فاحنا هنستنى لما الشاي بتاعنا يبرد خالص، وبعد كده نروح حاطين النشا بتاعتنا. تمام. تروحي حطاها لهم بقى بالمنظر دوت وهيشربوا منها، هيقطع عندك الاسهال نهائي ان شاء الله باذن الله. مش هتلاقي عندك اسهال، والفراخ عندك هتاكل وهتحول معاكي حلو جدا. انا عندي شايفين الفراخ بسم الله ما شاء الله اهي، وهي كده عمرها شهرين. الحاجه طبعا لما بنراعيها وبنوليها وبنخلي بالنا منها ما شاء الله بتبقى حلوه جدا. تمام. لازم اول ما ندخل عند الطير بتاعنا نبص على الحمام بتاعه ونشوف اذا كان الفراخ بتاعتنا كايشه مش كايشه، عندها اسهال لا. لازم نخلي بالنا كويس جدا، مش ندخل نحط الاكل والميه وخلاص، لا نبص كويس جدا على الحمام بتاعهم. لقينا عندهم اسهال نوقف الاسهال دوت. هنوقفه ازاي؟ من حاجات عندنا في البيت، يعني حاجات مش هنضطر ان احنا نروح نشتري، لا احنا عندنا طبعا الشاي وعندنا الليمون وعندنا النشا، الحاجات ديت موجوده عندنا في البيت وبتقضي على الاسهال نهائي. بتقضي يعني عن تجربة فعلا بتوقف الاسهال دوت نهائي، مش بيبقى موجود عند البط وعند الطيور. انا شايفين عندي البط بسم الله ما شاء الله، يعني الطير ما شاء الله عليه. الحاجة لما بنراعيها وبنخلي بالنا منها بتبقى حلوة وبتنتج عندنا وبتبقى جميلة ما شاء الله عليها. دي الخلطة بتاعتنا النهاردة واللي انا حبيت اقول لكم عليها لان انا جربتها وعملت معايا مفعول حلو جدا جدا الحمد لله. وكان عندي فراخ كان فيه اسهال خفيف كده، بس الحمد لله لما عملت لهم الخلطة ديت وقف الاسهال عندي نهائي الحمد لله. اهم حاجه نخلي بالنا منها كويس جدا التدفئه بتاعه الطير بتاعنا، ما يكونش في مكان دخله هواء شديد عليه، علشان طبعا والمكان بتاعنا ما يبقاش تحته مبلول علشان الرطوبه. كل الحاجات ديت بتاثر على الطير بتاعنا، لازم المكان بتاعنا يبقى دافي. تمام. والارضيه بتاعته تبقى ناشفه علشان الرطوبه وعلشان ما يجيلش اسهال ولا يجيلنا اي امراض معويه ولا امراض تنفسيه والتهابات رئويه طبعا بتدخل في الجو الشتاء اللي احنا فيه دوت. فاهم حاجه نخلي بالنا منها هي الحاجات ديت. لو لقيت الفراخ عندك كايشه او عندها اسهال
تمام. هتروحي جايبه الخلطه بتاعه الشاي بالنشا بالليمون ديت وتعمليها، ان شاء الله هتقطع عندك الاسهال دوت نهائي. اما بقى لو لقيتي في عندك حاجه تانية عايزه اقولك عليها، لو لقيتي الفراخ بتعطس كده وبتكخ وفي كخه كده، يبقى ديت عندها التهاب رئوي. فلازم اهم حاجه بقى نعملها، هنروح جايبين مضاد حيوي معوي وتنفسي، نجيب مضاد حيوي معوي وتنفسي مع بعض ونحط لهم لمده 24 ساعه علشان نوقف، لان دوت بيبقى التهاب رئوي. احنا مش عايزين نوصل الطيور بتاعتنا للمرحله ديت، نخلي بالنا منهم كويس جدا، ونخلي بالنا من التهويه ومن الرطوبه، وما يبقاش داخل عليهم المكان بتاعهم يبقى دافي. النهارده بقى بتمنى يكون المعلومه بتاعتي استفدتوا منها. انا طبعا انا جربتها، فانا حبيت ان انا اشاركوا بيها وتستفادوا منها زي ما انا استفدت، والحمد لله جابت معايا نتيجه حلوه جدا. وزي ما انتم شايفين الفراخ بتاعتي ما شاء الله عليها اهيت، انا بقيت بطلعها على السطح كل يوم، شايفين بسم الله ما شاء الله. بتمنى بقى الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم، وما تنسونيش بقى باللايك والاشتراك وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. اشوفكم على خير، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.